السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا في تمام الصحة والعافية يا رب. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم فيديو جديد وفيرمه جديدة ان شاء الله مع جميع ان شاء الله الاثمنه. قبل ما نبداو la vidéo، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هذا الفيديو، فيهم تبارك الله الحواله واعرين ملاحين ما شاء الله، اللهم بارك. صراحة واخا راه كاين الغلا على كل شيء اخوات والاخوان، راه كاين الغلا على كل شيء، وكاع الفيرمات اللي دخلنا ليهم كاين غير مليون والفوق، يعني ما كاينش مليون ولا تحت. هادوك يعني حمرة الراس كنا كنشروهم ب50,000 60,000 ريال، دايرة 140 160,000 ريال. هادي راه ما طيحاش البنات والله العظيم. المهم هنايا خدينا الاذن، صورت لكم واحد الفيديو في هاد الفيرمه هادي، عجبوني فيها الصراحة الحواله ومولاهم يعني مهلي فيهم مزيان، عاطيهم يعني العلف مخيرين. انتم كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله، يلا كيتململوا. المهم بالنسبة للاثمنه ديال هاد الحواله هادو كيبداو من 10,000 درهم والفوق، يعني مليون والفوق. غتقولي الثمن غالي، ولكن راه غالي على كل شيء. عرفتي غاديين وكنوقفوا يعني نشوفوا فين ما كتكون شي ضيعه ولا بائع ديال اضحية العيد، كندخلوا كنقلبوا، يعني كاين غير هذا فيهم غير البطين كيقول لك مليون، 1,040,000، 1,060,000 ريال. عمرني ما كنت كنتوقع ان شي نهار غيكون العيد بمليون ومليون والفوق بالنسبة للناس الدراوش. المهم كاين الغلا بزاف كاع، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى يا رب تلطف بينا هاد العام هذا. الصراحة الدرويش مسكين راه ما غاديش يعيد والله، ولكن كل واحد غيدي ان شاء الله رزقه، كل واحد راه مكتب ليه الله رزقه ان شاء الله يا ربي. المهم انتم كما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله الحواله راه واحد كينسيك في الاخر صراحة. داكشي مليح وزوين وكاين اتساع، يعني ما نخرجش ونقول لك راني داير الحولي، هذا هو اللي كيتسمى الصراحة داير الحولي والله العظيم ما شاء الله. يعني هاد البلاصة اللي عايشين فيها الحواله يعني مريحه وكبيره ما شاء الله، وكاين الغربي والماكله يعني، وكاين المراقبة. هذه هي الاهم حاجة، هي المراقبة صراحة. كما كتشوفوا غير الوقفة تبارك الله ما شاء الله كيفاش دايرة. المهم الاخوات غادي ان شاء الله نوريكم عاوتاني حواله صغار من هادو، غنوريكم واحد الحولي ما شاء الله كبير حتى هويا، غادي نشدوه وغادي نوريه لكم. صراحة صعيب باش تشدوهم هكايا بوحدكم، ضروري خاص شي حد يعاون. المهم بغيت نشارك معكم مهما ان كاين هاد الفترة هذه ديال عيد الاضحى، الله يدخلوا علينا وعليكم الصحة والسلامة يا ربي وبطولة العمر وباش ما تمنيتو. قلت علاش لا ما نمشيش، يعني مشيت انا غير نشوف حتى انايا طلب رزقي حتى انا باش نشوف لا كاين شي حولي ولا شي حاجة، وقلت علاش لا ما نصورش لكم فيديو حتى نتوما يعني تشوفوا تستافدوا منه، علاش لا، وان شاء الله يكون خير يا ربي. مهم الاخوات بالنسبة لهاد الحواله راه مربين مساكن في الكوري، راه تيشوفوا الناس تيهربوا كما كتشوفوا، غير كيشوفوني بحال هكا كنصور كيتموا غادي هاربين الجهة الاخرى عاوتاني، غير كاين اتساع والله داكشي علاش. المهم هنايا البنات غادي كاين البلايص اخرين صراحة كاينين يعني قاسمينهم، كاينين الكبير بزاف، كاينين المهيان، كاينين الصغير، كاينين الحوليات بوحدهم، يعني كل حاجة وبوحدها. المهم هاد الفيرمه هادي الاخوات راه في طريق ولاد زيان، مشينا ليها كاينه تما الاخوات، مشينا يعني شفناهم الصراحة. شوفوا هادو كي داير البنات، شوفوا هاد الحولي كيفاش داير الكرون ديالو ما شاء الله، صراحة حاولين نسيك في الاخر. المهم ما فيها باس، هانتوما كتشوفوا الحواله تبارك الله قاسمينهم، هانتوما هاد الجزء كما كتشوفوا عازلينه، وكاين الجزء الاخر. هاد الحواله اللي كتشوفوا فيهم هنا راه بايعينهم، كيركبوا لهم في هذوك الطوانق باش يعني يحولوهم لبلاصه اخرى تبارك الله ما شاء الله. هاد الحولي اللي كتشوفوا فيها البنات راه يلاه اثنين، يعني اللي شافوا تبارك الله يقول راه جامع. هانتوما ما شاء الله الوقفة ديالو ما شاء الله، الله يحفظو لمواليه. شوفوا تبارك الله من تحت كيفاش داير هاد الحولي اللي كتشوفوا فيه الاخوات. سولنا السيد اللي مكلف. قال لنا 1,140,000 ريال الاخوات، 1,140,000. صراحة صدمني الثمن، ولا هو راه مليح ماشي ما مليحش، زوين، ولكن 1,140,000 ريال حتى هي راه زوينة. واللي عنده علاش اللي ما يتبرعش وما ينساش خوتو في الله، الناس اللي ما معيدينش مساكن حتى هما. المهم كل الواحد يشوف، يعني كل واحد غادي يجيب ليه الله رزقه. وبالنسبة لهذا الشيء رانا غنصورته لكم باش يعني تاخذوا غير فكرة وتشوفوا الناس اللي ما تيخرجوش. كاين الناس اللي ما تيخرجوش يعني كيبغيو يشوفوا هكا الحواله وداك الشيء. صورت لكم، هذا هو الغرض ديالي من هذا la vidéo هذا. المهم مشينا لحد الكوري واحد اخر، قلنا لي بغينا زعما غير حواله من تحت مليون، يعني ماشي فوق مليون. لقينا هادو باقيين صغارين كما كتشوفوا، حسبوا ليهم قالوا لنا 5000 درهم والفوق، يعني 5000، 5500، 6000، 7000، وراه معاهم الحوليات، يعني معاهم الحوليات صغار. وكاينين حتى يعني الحواله هكايا القياس ديال هادشي. شدينا كما كتشوفوا، قلبنا الصراحة، درنا شفنا ووريتكم معايا حتى انايا هاد الفيديو. غير بغيت نشارك معكم يعني الاثمنه ونشارك معكم يعني الاجواء ديال العيد. ما عندي زعما حتى شي غرض اخر، يعني استفدنا من فيديو صورته لكم. وصراحة كاين حتى الحوليات حتى هما كاينين، هذا كيقلبوا فيه يعني واش صغير ولا كبير ولا باينة فيه باقي صغير وصافي. هنايا الاخوات صراحة الجو واعر والريحه ديال الحواله واعرة الصراحة، وبزاف ديال الناس كيعجبهم هكا يمشيو بحال هكا الكوري، كيشوفوا كيشموا الريحة، يعني راه عادي بزاف. وكاينه هاد الاجواء راه كتجي غير مرة في العام، كاين اللي كتعجبو هاد الاجواء الصراحة. وكنا ماشي غير الدراري الصغار والكبار كلشي، وحتى حنايا راه تتعجبنا هاد الريحة وتتعجبنا هاد الاجواء. ونتمنى من الله سبحانه وتعالى يدخل علينا العيد بالصحة والسلامة، وكل واحد يعني محتاج شي حاجة ربي غيحققها ليه، ويسهل على وليداتنا ووليدات المسلمين اجمعين في الامتحانات ديالهم، ويجيهم ساهل ماهل ان شاء الله يا سيدي يا ربي. المهم الاخوات والاخوان، هنا بقى ليا غير نوريكم الحوليات. كاين اللي كيعيط صراحة بالحوليه، حتى الحوليه راه زوينة صراحة، كتكون واعرة بزاف. مني كان داكشي رخيص راه كنا كنحيدو بالحوليه والحولي، ودابا الحمد لله على كل حال. الله يجعل البركة غير في حاجة وحده، الله يجعل شي بركة. صافي البنات، وصلنا للنهاية ديال la vidéo ديالنا، غنوريكم غير الحوليات صافي. وغادي ان شاء الله نتمنى من الفيديو نال الاعجاب ديالكم. هنايا الحواله الكبارين هادو الصراحة راه مبيوعين، داروهم في واحد المكازه وحده اخرى من بعد ما طبعوهم، داروا لهم الطنقه في الودن. هادو هما الحوليات تبارك الله ما شاء الله، كلشي زوين، كلشي هو هذاك تبارك الرحمن. الله يرزق غير الصحة والسلامة يا ربي وطول العمر، واللي كتمنى شي حاجة ان شاء الله غادي يدركها باذن الله تعالى. وصلنا لنهاية la vidéo ديالنا، كنتمنى من الفيديو يعجبكم، ونستناو ان شاء الله جديد. كنقول لكم السلام عليكم، في امان الله.